هيا يا أطفال هيا نمتعكم بحصتنا، من سحر وتهريج ودوما تسلينا. بوبي كتكوت وكوكو والكل يرافقنا، تعالوا هلموا إلينا انضموا. صح عيدكم يا أطفال. هذه الحصة الخاصة فيها فقرات اللي مولفين تشوفوها، زيادة على فقرات خاصة بالعيد. هيا يا أطفال هيا نمتعكم بحصتنا، من سحر وتهريج ودوما تسلينا. بوبي كتكوت وكوكو والكل يرافقنا، تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. الغاز والشاطر يعطينا الحل، حكاية فيها عبرة حكمة مثل معلومة وبها يا نور العقل عمو يزيد. إذا حبيت تشارك وتحضر معنا سهل، ما عليك إلا تروح الإنترنت تكتب عمويزيد.com، تضغط على زرار شارك في حصتنا، تملأ الاستمارة، ما تنساش رقمك الهاتفي وبريدك الإلكتروني. مرحبا بك. إذا راح نعيشوا أجواء العيد مع بعض إن شاء الله. إذا انتظرونا باش تعيشوا معنا هذه الأجواء هذه على قناتكم الشروق تي في يوم الثلاثاء المقبل على 5 تاع العشية. استنونا. تعالوا هلموا إلينا انضموا مع عمو يزيد.